لو انت منتظر رجوع شخص انت بتحبه لحياتك تاني، فاحب اقول لك ان هو عمره ما هيرجع طالما بتعمل الثلاث تصرفات دول. دوس لايك ويلا بينا نبدأ. اولا، لو انت في طاقة الانتظار والاحتياج، طاقة الانتظار والاحتياج دي من اصعب الطاقات الواحد ممكن يستحملها. طالما انت بتبعت له طاقة احتياج وانتظار، هو بيحس بالطاقة دي بس بطريقة عكسية. تمام، يعني انت عمال تفكر فيه بمنتهى العشق والحب والاهتمام واللي انت من جواك منتظر ومحتاجه علشان يلبي لك احتياجاتك النفسيه والعاطفيه. الفريكوانسيز او الترددات الذهنيه اللي انت بتعملها دي بتوصل له، بيحس بيها بطريقه عكسيه، بيحس ان هو مطمن ان انت كده كده موجود، ان هو في اي وقت لو رجع هيكلمك هيلاقيك موجود. لكن انت لما يكون عندك طاقه استغناء وان انت تحاول تقاوم افكارك السلبيه واحتياجاتك النفسيه والعاطفيه اللي انت مستني هو يشبعها لك، انت تشبعها بنفسك وتحددها وتقول انا هشبع بنفسي الطاقه دي، ده هيخليه يحس كأن في شيء كان بيوصل له منك ما بقاش يوصل له، بقى شيء عكسي. هيحس من جواه ان هو عايز يكلمك، بقى شيء متشوق لك بشكل كبير جدا لانك حرمته من طاقه الانتظار والاحتياج اللي انت كنت قاعد فيها وبتأذيك. تاني حاجة، لو انت عايش في اللوم والعتاب، لو انت بتعاتب نفسك على كل حاجة عملتها حلوة علشانه هو ما قدرهاش، على كل اهتمام اهتمته له هو ما بدلكش الاهتمام نفسه، كل الحاجات دي هتأثر عليك جدا، هتخليك انت محاوط نفسك بطاقة العتاب دي. فدي اصلا بتخليه حتى اذا فكر ان هو يرجع هيحس على مستوى اللا شعور ان هو مش عايز يرجع، وكأن في شيء سلبي منتظره لو رجع، ان هو لو رجع هيلاقي عتاب شديد جدا ومحكمة انت عاملها له، انت عملت كذا وكذا وكذا، فبتخليه الايجو بتاعه رافض ان هو يتحط في الموقف ده، فاكر نفسه هو بيأجل فكرة الرجوع او ممكن يغيها تماما. لو انت قررت انك تتصالح مع الماضي وتقول انا لو خيرت هختار نفس اللي حصل تاني وانا اتعلمت من اخطائي، دي حاجه كفيله ان هي تاثر عليك وتخليك ما عندكش طاقه العتاب دي، فبالتالي تزود نسب رجوع الشخص ده لحياتك تاني. ثالثا، البصه السلبيه تجاه نفسك. لو انت حاسس بالمشاعر الدونيه ان الشخص ده احسن منك وان حياتك هتبقى صعبه جدا من غيره وانك عمرك ما هتلاقي حد زيه وانك عمرك ما تعرف تحب وترتبط اصلا وان الحياه سوداء قدامك وان كذا كذا، دي افكار طبيعي عقلك يجيبها لك في اثناء فتره فراقك بينك وبين الشخص ده، لان عقلك برضو عايز يخليك تحس ان انت متضايق. طبيعي انت واحد متضايق فتضايق، لكن الانسان الشاطر والذكي اللي بيعرف يعمل موف اون صح هو اللي بيخرج نفسه من الطاقه دي ومن الافكار السلبيه دي، اللي هو والله مش شرط ان احنا ما كملناش مع بعض ان انا مش هعرف احب تاني، لا هعرف احب تاني، وفي ناس كتير احسن منك انا مستنيها ممكن تيجي في حياتي تاني وتنورني واحس ان انا من جوايا انا مبسوط. تمام، دي قناعه. الفكره الثانيه مثلا لما يجي لك افكار سلبيه من النوع ده، اللي هو الحياه لسه قدامي وانا نفسي انا اللي تقيل او انا اللي كتير على الشخص ده، فبالتالي انا يعني ما كنتش هستحقه. لما تقول التوكيدات دي بينك وبين نفسك لعقلك الباطن، عقلك الباطن لا يفرق بين الحقيقه والخيال، فهيبدا يثبتها لك في اعماق شخصيتك، فهيخلي الطاقه عندك عاليه جدا وهتلاقي نفسك عندك اكثر عرضه انك تشوف الشخص ده وتشوفه ظاهر قدامك، فبالتالي هيكون اكثر عرضه ان هو يقرب من حياتك تاني لو انت اتخلصت من طاقه الانتظار، طاقه العتاب والقناعات الداخليه اللي انت بتاخدها عن نفسك، هتفرق معاك جدا جدا. بفكركم اللايف اللي جاي هيكون يوم الخميس الساعه 8 بتوقيت مصر، هعمل فيه التخاطر للمره الرابعه، ومبروك من كل قلبي لكل الناس اللي التخاطر نجح معاهم المره دي نسبه اعلى من المره اللي فاتت بكتير جدا جدا. انا نزلت التخاطر في اليوتيوب اللي فات، نزلته على اليوتيوب، خشوا عندي على القناه او اكتبوا تخاطر ابراهيم علي على جوجل او على اليوتيوب ان شاء الله هتلاقوه موجود. وانا بحبكم جدا جدا جدا.